مثلا اول يوم هنا، تاني يوم هنا، تالت يوم هنا، رابع يوم هنا. ولما يوم ما تعمل له كده الحمام ايه ينزل على طول. تمام. دي بقى اللي احنا بنشتغل عليه في شو يا وليه. عايزه ايه؟ خد يا سوزي. ينزل ويطلع والله اكبر عليه. بصوا تعالى اهو، يعني ما شاء الله بقى حاجه جميله. بصوا بقى يا رجاله، انا زعلان، انا زعلان. هتجيبني يمين هتجيبني شمال، انا زعلان. ليه بقى؟ غيب 5 ايام كده محدش يسال عليا، لا يبعت لي كومنت انت فين، طب ما بتنزلش فيديوهات ليه، طب مالك، الف سنه قدر الموت يا جدعان، ولا حصل لي حاجه يا جدعان؟ الله. طبعا يا رجاله بهزر معاكم. طبعا انا نزلت شغل ليلي، بشتغل ورديه بالليل، فعلى ما ظبطت بقى نومي، ان باجي متاخر وانام بصحى ما بقاش قادر اصلا اصور ومش شايف قدامي، فعلى ما ظبطت نومي وظبطت دنيتي ووقت دنيتي فرجعت لكم تاني كده. علشان كده ايه، رجعت لكم نشيط عشان ما اطلعش ايه نايم في الفيديو. فالمهم يا جدعان، لو عجبكم الفيديو لايك اشتراك، وقبل الكلام الفاضي ده كله نصلي على النبي عشان ربنا يبارك لنا في كل شيء. ويلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا. نبدا من هنا في السلاكه ولا نبدا من الغيه؟ خلينا في الغيه احسن. بصوا يا رجاله، طبعا عشان خلاص كده عايزين نفتح للزغاليل دي، ناقص خطوه بسيطه. يعني احنا كده عملنا 3 خطوات ولا خطوتين، ناقص خطوه مهمه جدا جدا جدا. لو انت عايز الزغاليل دي ما تضيعش منك لازم تدشرها، لازم تدشرها فوق. بمعنى ان انت يكون عندك شياله سلك اللي هي بتنزل بيها السوق دي، بتحط فيها الزغاليل بتاعتك 4 ايام على الظهر. طب 4 ايام ليه؟ اقول لك انا ليه. بتحط مثلا اول يوم هنا، تاني يوم هنا، تالت يوم هنا، رابع يوم هنا. اللي هو انت كل يوم بتحطها في زاويه شكل عشان الحمام يحفظ الزاويه ويحفظ الاتجاه اللي ورا الزاويه، فاهمين؟ فديك حاجه عشان لو انت في مكان فيه غواي كتير، في دوشه كتير، في حاجه، عشان لما تيجي تفتح للزغلول يبقى حافظ الظهر بتاعك، حتى لو قام يعرف ينزل. طيب انا هنا مع انتوا عارفين لما بعت الحمام والكلام ده كده كله، ما بقاش عندي شيالات ولا عندي دشاره ولا عندي حاجه، فكده كده انا عندي الدنيا هاديه، فانا مش هعمل الخطوه دي. فالخطوه دي انتوا اعملوها ليكوا انتوا احسن وافضل. بس انا عن نفسي كنت بشتغل بيها حتى هنا في الهدوء، بس ما عنديش. هوقف حالي؟ لا مش هوقف حالي، هستخدم طريقه تانية، الا وهي الحمام ده كده خلاص يا جدعان بقاله اكتر من اسبوع او 10 ايام على الارضيه وزي الفل، وكل وشرب وحفظ الارضيه وحفظ ميعاد الكلفه وكل حاجه. انا هعمل ايه؟ تعالوا اقول لكم. بصوا بقى يا رجاله، انا الحمام ده هفتح له بكره ان شاء الله. الحمام ده هنفتح له بكره اول يوم شبكه القمرايه. هعمل ايه؟ في ناس لما ما بتحطش دشار ما بتاكلش الحمام، ما بتاكلش الحمام قبلها بيوم. ليه؟ عشان يبقى طالع ميت من الجوع، ما يروحش في حته، ولما يوم ما تعمل له كده الحمام ايه ينزل على طول. طبعا احنا الحمام ده حفظناه خلاص الشغاله. بصوا حتى الحمام نزل لنا هنا لما شاف المكلف في ايدي، حفظناه الشغاله كل حاجه. انا هديله دلوقتي نص كلفه، هديله نص كلفه، يعني مش هديله كلفه تشبعه، لا هديله نص كلفه حاجه تسنده، عشان لما اجي افتح له بكره في الميعاد ده يبقى برضك الحمام جعان شويه اعرف اتحكم فيه، مش اللي هو موته من الجوع. فهنعمل ايه؟ نقول بسم الله كده يا جدعان. زي ما احنا شايفين الحمام ايه ينزل ياكل اهو. بصوا تمام. دي بقى اللي احنا بنشتغل عليه في الاسبوع او ال10 ايام اللي الحمام بيبقى فيه في الارضيه. حفظوا الارضيه، نحفظوا ميعاد الكلفه، الشخلله، الكلام ده كده كله. فالحمام زي ما احنا شايفين قدامنا كده بياكل ويشرب وزي الفل. تمام كده ان شاء الله. انتظروا مني فيديو بكره او بعد بكره عن اول يوم نفتح فيه شبكه القمرايه، وهنشوف الزغاليل دي هتعمل ايه. فدي كده يا جدعان خطوه كده لازم تتعمل. حتى برضك لما تيجي تعمل الزغاليل في دشار برضك لازم تاكلهم قبلها نص كلفه. اضمن ليك يا شيماء. ايش وشو يا وليه. عايزه ايه؟ خد يا سوزي. دوني. طبعا في ضيف المفروض خلاص يطلع مع الزغاليل اللي بره دي، فانا مش هطلعه النهارده، هدخله كده في وسط الحمام بالطريقه. طبعا ده يا جدعان كبر خلاص ما شاء الله وبطن. بصوا ما شاء الله اهو، وبقى بيطير وبيهوي وبقى زي القرد ما شاء الله، وبينزل ويطلع والله اكبر عليه. بصوا تعالى اهو، يعني ما شاء الله بقى حاجه جميله. عارف ما شاء الله. فده كده يا جدعان ما شاء الله اول فرخ من الحمام الجديد. يعني احنا فرخنا بره بس ما كانش من الحمام الجديد، كان من الحمام اللي كان تحت في الاوضه السايب. فده من اول ما رجعنا الحمام وجبنا حمام جديد ده اول فرخ يطلع منهم. اللهم صل على النبي. عندنا ما شاء الله دول حصوا تاني اهو، عندنا ما شاء الله دول لسه محصين الاستراليات. الله اكبر. وفي برضك حاجه حصلت تاني، ان الحمر غزار ابن من عيالهم مات، مفيش غير ده، مش مشكله الحمد لله.
على الاقل يهتموا بيه وياكلوه كويس. تمام ما شاء الله. يا ابني وسع يا ابني. طبعا عايزين ننضف ونظبط كل حاجه، بس اما ارجع من الشغل بقى النهارده ننضف ونظبط. وهنا ما شاء الله الباكستانيات زي الفل. ايوه. ودولك ايه؟ دولك تقديم الحصوات، حصاوي البيض ايا كان الاسم، بس يا شمشون بس والله العظيم انا ما فايق يا عم، اوعى مش فايق لعضك. وهنا ده جوز شيماء، انا مش عايز اسيبه عشان ايه؟ ما يقعدش يضرب في اي حاجه، ان انا لو سيبته هياخد سوزي وانا مش عايز ياخد سوزي. ولا انت رايك يا سوزي؟ عندنا هنا في زغلول بردك ما شاء الله، والله ما شفته اصلا بقالي فتره، تالي من اخر فيديو صورناه انا ما شفتوش اصلا ما شاء الله. وما بيكبرش ليه؟ خد الله اكبر، الازرق قطيف اهو. ده بردك هيبقى تاني زغلول ان شاء الله يطلع. الله اكبر، ربنا بس يكرمنا كده ويكبر على خير. اللهم صل على. يا ابني فين وشك يا ابني؟ ان شاء الله. تمام. هل الحصى دول سليم ولا مو سليم؟ بسم الله. لا الحصى زي الفل اهو يا رجاله ما شاء الله. حصى تحت دول تمام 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 تمام. ودول كده 90% ولا 99% طلعوا دقرين، طلعوا دقرين الحمد لله رب العالمين. وخير وعسى ان تقرأوا شيئا وهو خير لكم. نجيب لهم نتايتين يا رجاله عادي خالص ولا اكن في اي حاجه ما شاء الله. وعندنا هنا دول حصوا يا رجاله، دول ما شاء الله حصوا جابوا الحصويتين. مش عارف انتوا شفتوا، بس لا اعتقد ما شفتهمش في الفيديو الاخير، لان الفيديو الاخير ده كان من 4 أو 5 ايام. فدولك ما شاء الله حصوا. وعندنا هنا الله اكبر دول صدقوا مطلعين زغلولين ما شاء الله ما شاء الله. الله اكبر. الباكستانيات دول ما شاء الله مطلعين زغلولين كويسين اهو. الله اكبر، ربنا يا رب يزيد ويبارك. وسع يا ولا ما شاء الله. وي في ايه تاني هنا؟ لا في قص هنا ده ملناش دعوه بيه، مش تبعنا. وعندنا هنا اللهم صل على حضره النبي القص دولك يا جدعان اللي كانوا زغلولين بره وبقوا شبابات وخدوا بعض. لسه عايزين نجيب لهم طاجن، ما عنديش طاجن والله. انا ممكن اخد الطاجن بتاع انهي اللي طالعين دقرين دول، بس انا برضك عايز تسيبهم شويه لعل وعسى نبقى ظننا خايب، بس هو باين عليهم ما شاء الله. فما علينا يا رجاله، ربك كريم. المهم ايه؟ في شيماء برضك تحتيها الحصويه بتاعت القراقندي بتاع ابو مكه اللي مشي ما شاء الله. ربنا بس ايه، انتوا الاتنين بتضربوا ولا ايه؟ بصوا طب إيه؟ يعني انا ايدي يعني نفسكوا في اللحمه طب ولا ايه؟ مش عارف. يا شيماء ده انا حبيبك حتى. طب بصي، يعني انت هنا بتضربي قصاد جوزك، بره حبيبتي وبتقفي على ايدي وزي الفل صح؟ ولا يا سوزي؟ تعالي انت كمان يا سوزي، تعالي سوزي، خدي يا سوزي. شيماء اجيب سوزي؟ اجيب سوزي؟ تعالي انت كمان، تعالي يا سوزي، خدي يا وليه. لا دي ولا دي طبعا. اللي كشاك يا جدعان انا سايبهم مسرحين كده. فالمهم الحمام لسه اهو بياكل، حمام لسه بياكل ما شاء الله وزي الفل. طبعا يا جدعان الله اكبر، احنا عندنا هنا في حدود كام كشك؟ ادي 1 2 3، فين الرابع؟ 4. يعني بصوا 2 و2 4. هنا في الغايه في 4، وما شاء الله في جوه واحد تاني، اللي هو البنيدي هيبقى 5 اكشاك. المره دي شكلها تبقى طريحك كلها اكشاك طايره ولا ايه؟ فالمهم ما علينا. وده طبعا يا جدعان ذكر كبير، ده حافظ الدنيا، ده طبعا مش هفتح له بكره معاهم، ده مش هفتح له عشان لو فتحت له هيقوم الحمام. فده اما الحمام ياخد على المكان شويه ده هخليه يطير لي الحمام. يعني ده حافظ الدوره، الذكر ده الحمد لله ان هو موجود حافظ الدوره. ده اللي فايض من الحمام اللي كان منشوش هنا، حافظ الدوره. فلما اجي ادي الحمام فزعه ولا هيخليهم يركنوا ولا هيخليهم في حته، هيجروا وراه، حافظ الدوره وهينزل بيهم تاني. تمام. وفي الزغلول ده هيتشال، مش هيتفتح معاهم ان ده ضعيف اصلا. اخوه هيطير وبيطير زي الفل، هسيبه معاهم. فطريحه كده لغايه اما ربك يفرجها ونعمل طريحه كويسه يا جدعان. الواحد نزل الشغل اهو، عايز يعمل حاجه، وربنا يكرمنا نحوش لنا قرشين كده من جنب مصاريف الشغل وجنب المصاريف الشخصيه والكلام ده كده كله، ان احنا نقدر نزود حمام ونجيب حمام والدنيا تبقى كويسه. فاهمين؟ اني عايز اعمل بردك بره يا جدعان لفت الزاجل ده عايزين نظبطه، فكل ده محتاج مصاريف. فعلى الله واحده واحده نظبط ده كله، عشان بجد عايزين نرجع بقوه المره دي، عشان احس ان مقصر معاكم مقصر مع نفسي.
فباذن الله يا جدعان اللي جاي احسن. وده كده يا جدعان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب يكون عجبكم. وكان معكم ميشي صبحي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.